السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم غادي نوجدوا ان شاء الله كيك بالشكلاط وبلا جولي ديال الفرomboise، كيجي رائع ولذيذ، ما كيديش الوقت بزاف وناجح 100%. نخليكم مع الوصفه. غادي نحتاج الكاس ديال الطحين، غادي نحتاج الكاس ديال السكر سنيده، هنايا عندي 4 ديال البيضات، غادي نحتاج 25 غرام ديال الكاكاو اولا 3 المعالق كبار، غادي نحتاج نص خماره وكيس ديال ساشي ديال الفاني. غادي نبدا بالبيض والسكر والفاني، غادي نطربهم مزيان. من بعد ما طربتهم مزيان غادي نضيف عليهم الكاكاو اللي غادي نغربلو. انا عندي قاصح، من بعد ما غربلته غادي نضيف الطحين ونص خماره، وغادي نخلطهم مزيان بسباتول. غادي نجيب مول، غادي ندير فيه بابي سولفيريزي، وغادي نكب فيه الخليط، وغادي ندخلهم الفران سخون على 175 درجه باردون، وغادي نخليهم يطيبوا مده 25 دقيقه حتى 30. المهم نتوما على حسب الفران ديالكم حضيو معاه. غادي ندوز لا كريم اللي غادي ندير بها الكيك. غادي نحتاج الكريمه السائله، عندي هنايا 400 مليلتر. غادي نحتاج الشكلاط 300 غرام، غادي نحتاج نص كاس ديال الماء سخون ومعلقه كبيره ديال الكاكاو. هنايا بديت بالكاكاو هو الاول، خلطته مع الماء سخون مزيان ونسيت غادي ننسى الزبده. غادي نحتاج 60 غرام ديال الزبده اللي غادي ندوبها مع الشكلاط. اللي ما كيعجبوش ديك المروريه ديال الشكلاط يقدر يخلط الشكلاط، يدير نص ديال الشوكولا نوار الشوكولاط الاسود ونص ديال الشكلاط بالحليب. هنايا من بعد ما ذوبت الشكلاط مع الزبده في بان ماغي، غادي نضيف عليه داك الكاكاو اللي خلطته مع الماء سخون، وغادي نبقى نخلطهم مزيان حتى يولي ليا اوموجين، مزيج يكون مخلط مزيان. من بعد ما غادي نخلطو مزيان حتى يولي ليا ملس اولا ليس، غادي نحطو على جنب، وغادي نجيب لا كريم ليكيد ديالي اللي دخلتها في كونجيلاتور 15 دقائق قبل باش تكون بارده مزيان. حتى هاد لو بول ولي فويتا وما دخلتهم الثلاجه كيف ديما. غادي نضيف معلقه كبيره ديال السكر كلاصي، وغادي نطربها مزيان حتى تطلع وتشد راسها. صافي ملي كتشد راسها صافي بركه عليها، سينو الا طربناها بزاف غادي تولي بحال الزبده. هنايا عندي الخليط ديال الشكلاط اللي كيكون دفا، وضروري لا كريم خصها تكون بارده بزاف باش ملي كنديروا عليها داك الشكلاط بحال اللي الا كتجمدوا، بحال لا كريم ديالنا كتعقد كتقال. المهم هنايا غادي نضيف شويه في الاول وغادي نخلط مزيان، وعاد غادي نضيف داكشي اللي بقى وغادي نخلط حتى تولي لا كريم تخلط ليا مزيان وكتبان كتبري. صافي من بعد ما خلطتها مزيان، الا كان عندكم الكيك ديالكم خرج وكان برد معاكم ضيفوها ديك الساعه. الا كان الكيك مازال ما برد دخلوها الثلاجه باش تجمد شويه وتشد راسها، وتا يبرد الكيك ديالكم عاد ديروها. هنا الكيك ديالي انا برد،
اللي بغى يسقيه بالحليب دافي. انايا ما كيجيش مع راجلي الحليب، ما غاديش ندهنو بالحليب. ديك الساعه غادي نجيب لا كريم ديالي اللي خرجتها من الثلاجه، وغادي نديرها فوق الكيك. بغيت نقول لكم قبل ما تبداو تحطوا لا كريم فوق الكيك ديالكم، حلوا المول، هزوا الكيك ديالكم، حيدوا له البابي سولفيريزي من تحت، وعاودوا رجعوا المول وعاد طلعوه باش تجيكم سهله ملي تبغيو ديمولي. غادي ندوز لا جولي ديال الفرامبواز. غادي نحتاج كاس ديال الماء دافي، غادي نحتاج المايزينا 2 معالق كبار، غادي نحتاج 5 المعالق ديال السكر، و300 غرام ديال الفرامبواز. انا عندي هنايا سور جولي، كناخذو من ليدل، ما كيكونش غالي بزاف. اللي عنده الفريز يدير الفريز. غادي ناخذ كاسرونه، غادي ندير فيها الماء دافي، غادي نزيد عليها 2 معالق كبار ديال مايزينا، وغادي نخلطهم مزيان. من بعد ما خلطتهم مزيان حتى ما بقاوش ليا دوك الحبيبات، غادي نضيف عليهم الفرامبواز، وغادي نضيف السكر سنيده، وغادي نديهم فوق العافيه حتى يبداو يغلاو. ونبقاو ديما نحركو، ما نحبسوش من التحراك باش ما تحرقش لينا ديك مايزينا. هو فوق العافيه وحنا كنحركو حتى يجيب الغليه الاولى. غادي نحيدو، غادي نصفيه مزيان، وغادي نرجعو فوق العافيه باش يزيد يعقد ليا. صافي هنا غليته مزيان، هو كان كيغلي وانا كنحرك حتى تقال ليا بحال هكا. ما يتقالش بزاف خطره، لحقاش ملي غادي يبرد غادي يعاود يشد راسو. انا من بعد ما رجعته فوق العافيه خليته وقيله 5 دقائق ما كاملناش، داغي غلى لي، داغي عقد ليا كيف كتشوفوا. باقي شويه خفيف، لحقاش كيف قلت لكم غادي يورد، غادي يزيد يتقال. صافي انايا كنت رجعت الكيك ديالي بلا كريم الثلاجه، بيد ما برد ليا هاد لا جولي او هاد الصوص ديال الفرامبواز. مني صافي دفات وبردت شويه، خرجت الكيك ديالي وغادي نكب عليه من فوق. صافي وغادي نرجعو للثلاجه ونخليه تقريبا على الاقل 3 ديال السوايع باش يشد راسو. صافي انا هنايا خليته 4 سوايع في الثلاجه حتى برد مزيان وشد راسو. ديك لا جولي ديال الفرامبواز كتولي قاصحه، كتشد راسها بحال اللي داير ليها الجيلاتين. هنايا غادي ناخذ معلقه وغادي نحاول ندوز من جناب باش يسحل ليا داغي، وصافي غادي نحيد له المول. كي كتشوفوا كيجي شاد راسو. كيف قلت لكم الا بغيتو الكيك يجيكم هشيش سقيوه بالحليب يكون دافي. كيف كتشوفوا كيجي رائع ومنظر ديالو راقي، حتى في التقطاع كيجي ساهل ما كيجيش صعيب. انايا كنت نسيت ما حيدتلوش بابي سولفيريزي، من نتوما حيدوه باش يجيكم التقطاع ديالو ساهل. وحتى لا جولي ديال الفرامبواز كتجي شاده راسها، كتبان بحال اللي داير ليها الجيلاتين. انا البنات هاد لا كريم ديال الشكلاط كان شاط ليا منها، غادي نوريكم شنو غادي ندير بيها. نورمالمون الفيديو كينمر هذا. شوفوا البنات كي كيجي من داخل كيك ناجح 100%، كيجي منظر رائع، وحتى المذاق ديالو لذيذ. نتمنى تجربوه. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، ونقول لكم الى فيديو جاي ان شاء الله، ورمضان كريم، وتهلاو في راسكم. مع السلامه.